السلام عليكم ورحمة الله. غير بالنسبة للإخوة اللي كيسولوني على حسب المسافة اللي كندير بين ال tuyau وال tuyau في هاد الزراعة ديال الفصة، بغيت نقول لك خويا غير بان حنا بالنسبة لينا حنا كنديرو 50 سنتيم، وعلى حسب داكشي، على حسب راه كاين ال tuyau اللي كاين ال goutteuse اللي ديال 2 يترو وكاين ال goutteuse ديال 4 يترو. إلا كان ال goutteuse ديال 2 يترو ما يمكنلكش دير 50 سنتيم بين ال tuyau وال tuyau، يعني ما غاديش تلاقى لك الري. بالنسبة تقدر دير ديك 40 سنتيم، و 40 سنتيم بزاف كتكثر عليك بزاف ديال الرولوات tuyau. بالنسبة للنهار اللي تبغي تحش عاوتاني كتجمع tuyau، المهم كيكون عندك خدمة كثيرة. باش ما أمكن الإنسان يدير tuyau ديال 4 يترو ويدير بين المسافة والمسافة 50 سنتيم. هذا على حسب الحشة الأولى كتخليها حتى كتحشها كتكبر كتحشها، ومنين تبغي ترد الثاني ال tuyau ممكن لك تخليه على مترو. حنا كنخليوه على مترو. بالنسبة لل tuyau ديال 4 يترو في الساعة راه تبارك الله راه كيسقي. إلا درتيه على المسافة بين مترو ومترو، ولكن ملي كتكون الفصة كبيرة كدير جدورة وكتكون كتشرب بهذاك ال tuyau، يعني المهم كتنقص عليك الخدمة وتنقص عليك، كتولي عندك الفصة داير على مترو ماشي على 50 سنتيم. في الأول 50 سنتيم، من بعد الحشة كنديرو مترو. وهذا والسلام، الله يوفق الجميع.